ملك؟ ملك وينك انتي؟ شو بك حبيبي؟ قولي لي شو بك؟ مرضانة؟ منى أنا كثير متضايقة وتعبانة. مين اللي مضايقك؟ قولي. مالك. خنقته مرة تانية؟ مالك تركني. سألته إذا شي وحدة تانية، طلع بعيوني بكل وقاحة وقال لي إيه في وحدة غيرك بحياتي. وقال لي كمان ما عاد بدي إياكي. مين هي؟ وحدة بتشتغل جرسون. جرسونة؟ أنا بعرف إنه صار له زمان ركض ورا هاي البنت. لا تخافي حبيبتي، ما في شي من هاد، أنت عم تتوهمي. مو معقول يحب وحدة جرسونة. بلا منى، أنا متأكدة إنه بيحبها. شو هالمسخرة؟ أكيد هو عم يساوي هيك مشان تغاري. منى أنا كثير بحبه لمالك، كثير بحبه. وهو كمان بيحبك يا هبلة، بس أوقات بيلعب بديله وبصير يعمل مثل كل الرجال. خلص حبيبتي، خلص كل شيء رح يتصلح، بوعدك. رزان بتكون اختي، عم تفهم؟ هي اختي، لازم تبعد عنها. ليش؟ هي اختك ما اختلفنا، بس هي مو اختي. مالك، ما بدي اياك لا تحكي معها ولا حتى تشوفها. انت شو عم تحكي؟ مو ناقصني غير اخذ رايك كمان بخصوصياتي. مالك لا تزعلني منك، انا ما بدي اتواجه انا والزلمه اللي كان سبب موت امي، ولا حتى بدي اشوفه. انا ما دخلني لا فيك ولا فيه، ولا دخلني بقصصكم. انا بحبها لرزان يا كرم، عم اقول لك انا بحبها. بتحبها؟ انت شو بيفهمك بالحب؟ انت واحد بتتعرف على النسوان وبسرعه بتمل منهم وبتتركهم. وما رح اسمح لك تلعب برزان يا مالك، عم تفهم؟ كرم، انا كثير بحبها، انت ليش ما عم تستوعب؟ هي اول مره بحياتي بتعرف على وحده وبحبها لهالدرجه يا كرم. هي البنت مختلفه كثير. انت على طول بتقول هالكلام، بس هالمره الوضع مختلف. انت لا بينوثق بحكيك ولا بحبك ابدا، هيك من يوم يومك بس تمل من الوحده تهرب بسرعه وحتى ما بتطلع وراك. انت مو همك العشق والحب لانك ما بتعرف عنهم اي شيء. بس انا بحب رزان، وبكره بتشوف اني ما عم امزح. ولك حاجه بقى، رزان مو من طينتك، بدك تبعد عنها، فهمت؟ ما في قوة بالعالم تقدر تبعدني عن رزان، عم تفهم؟ أنا بحبها، بحبها وما رح أتركها.